كيف تم قياس المسافة بين الأرض والقمر بواسطة ناسا؟ القمر هو الجسم اللي شغل الإنسان منذ بداية الحضارات وتطورها لحد ما وصلت البشرية للعصر اللي تقدر تعرف فيه القمر بشكل أفضل. ومن ضمن محاولة معرفتنا إننا نعرف المسافة ما بين الأرض والقمر بشكل تجريبي، بمعنى إننا نقوم بتجربة عملية نعرف بيها المسافة بين الأرض والقمر. وفي الفيديو ده هنشوف ازاي بطريقة ذكية وخاصية مهمة جدا في انعكاس الضوء هنقدر نعرف المسافة بين الأرض والقمر. قبل ما أوضحلك ناسا عملت ايه عشان تحسب المسافة ما بين الأرض والقمر، لازم أوضحلك الفكرة الأساسية اللي تم بناء عملية القياس عليها ببساطة وبدون الدخول في حسابات. لو عندك مرايتين متعامدتين على بعض بالشكل ده، وسقط شعاع ليزر على مراية منهم فهينعكس من عليها ويروح للمراية التانية اللي ينعكس، والشعاع النهائي هيكون موازي لأول شعاع سقط. تمام، جميل جدا. نفس المبدأ ده ناسا استعملته، بس ضافت حاجة بسيطة. بدل ما هما مرايتين بس عملوا شكل مكعب عشان لو الضوء سقط من أي اتجاه يرجع ينعكس ويكون موازي للشعاع الساقط. زي ما قلنا سنة 1969 رواد فضاء رحلة أبولو 11 انطلقوا من الأرض حتى سطح القمر، وبعد ما وصلوا بالسلامة وضعوا على سطح القمر جهاز بيحتوي على مرايات متعامدة بالشكل اللي شرحناه من شوية. ثم تم إطلاق شعاع ليزر من الأرض باتجاه سطح القمر وتحديدا في الجهاز اللي بيحتوي على المرايات. بالتالي زي ما شرحنا الشعاع هينعكس من المراية ثم يخرج شعاع موازي يرجع لمصدر الضوء. على الأرض هيتم حساب الزمن اللي استغرقه الضوء من وقت ما انطلق من الأرض لحد ما رجع للأرض تاني. طيب احنا عاوزين نعرف المسافة، هنفترض إن L هي المسافة ما بين الأرض والقمر. عشان نحسب المسافة L محتاجين نضرب السرعة في الزمن. لاحظ إننا قسمنا على 2 لأن ال T بتمثل زمن سفر الضوء رايح جاي، وإحنا عاوزين نحسب المسافة بين الأرض والقمر مش المسافة الكلية اللي اتحركها الضوء. في النهاية عاوز أنوه إن طبعا الفيديو ده فيه تبسيط كتير والاستغناء عن تفاصيل كتير معقدة، لكن في النهاية الفكرة الأساسية حاولت أوصلها للكل بطريقة بسيطة.